صباح الخير عليكم حباباتي صحاباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. كيما نقولوا، شوفوا اليوم راني خارجه عندكم معايا الميركادونا، رايحه نشوف واش خصني، كاش حاجه نيسيسير نجيبها. كيما راكم تشوفوا توجور الحاله راهي فارغه، راهي خاويه، مي يا كيلكو جون كيخرجوا باش يسترزقوا صباح لله، يقضيو واش خاصهم ويعاودوا يوليو للدار مع هذا الحجر الصحي اللي رانا فيه. ان شاء الله ربي يرفد علينا هذا الضر لينا ولجميع الناس وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللي كامل راهم في لو موند. ان شاء الله ربي ان شاء الله يروح علينا هذا الفيروس ويهدينا اجمعين. كيما راكم تشوفوا توجور الناس شاده ديالها ما مش يخرجوا دايرين الحجر الصحي. الوغ ان شاء الله نتوما تاني تخرجوا غير للضروره. ان شاء الله راكم معايا اليوم، راني رايحه كيما راكم تشوفوا الحاله راهي فارغه، الحاله راهي الشباب سخانه شميسه. انا خرجنا كشما نو سي نوتينغو كيما راكم تشوفوا الناس تتسوق صباح الله. ربي يرزق ان شاء الله ان شاء الله. شوفوا معايا ميركادونا ومن بعد هيا نشوفكم من بعد باباتي. السلام عليكم، انا لحقت ميركادونا. شوفوا معايا لو تور اموند فو كيما راكم تشوفوا لو تور بريسك 10 متر لو تور. الناس كامل ما ريسبكتين لا لوا. كيما راكم تشوفوا راهي تمشي الحاله، كاين واحد 50 بيرسون قبلي راهم يمشيو غير بالعقل. الناس راهم ريسبكتين، راهم 2 متر اونتر لان لوطر. الوغ قعدوا معايا باش يكملوا ندخلوا لداخل نشوفوا لا سويت. هيا توتالوغ ميزانيز. كيما راكم تشوفوا حباباتي راني دخلت الميركادونا اموند فو. السلعه راهي بدات تنقص، اون اسبيرون نلقاو واش نسحقوا. انا سحقيت الفارينه سا طوم تري تري بيان اللي لقيتها، باسكو هاد لا فارين كاليتي مليحه و ميم طون رخيصه وما كاش منها بزاف. كيما راكم تشوفوا معايا هذا لو ريون تاع الزيت، قالوا لي الزيت هنا مليحه. ميم هذا لو ريون تاع لو فرomاج كيما راكم تشوفوا. الملح، بيكربونات، لا فارين اهو بيكربونات. هذا تاع لي كاشير اكسيتيرا لي فرomاج كيما راكم تشوفوا. نسي نصور لكم حبابي واش قدرت، باسكو كيما تعرفوا سي انتردي هذا تاع الياغورت اكسيتيرا. كيما راكم تشوفوا هذا لو ريون تاع لي بيتزا، هادو تاع لي بواسون كونجيلي. هذا تاع لي كلاص وليدي الا دورسا. تاع لي تي من الفوق. هذا لو ريون تاع الخضره كيما راكم تشوفوا. الخضره والفاكهه. الريون تاع لي فروي. خضره هنا تاني.
طماطيش. هذا تاع لي سوب. هذه طماطيش. هاد لا طوماط قالوا لي سوبر هايله، انا مازال ما سيتهاش دونك في لي كا. هذا لي جو بور لي زونفون. هذا لو غيون تاع الحليب لي جو. ماشي كاين بزاف غاشي سي بوغ سا ما قدرتش نصورلكم بيان، مي معليش راكم تدوي ايدي سيرتو اللي عايشين هنا في اسبانيا على بالكم واش فيها ميركادو. نو تخرجوا تشرو واش خاصكم وتعاودوا تولوا. هذا تاع الحليب لي برودوي ليتي. هنا هذا تاع لي مانغارين الياغورت الزبده. هذا تاع لي شوكولا لي بونبون. هذا اوسي تاع لي جو. شي مالاريز باش نصور لكم مي معليش دويني ايدي باش تقدروا تخرجوا تشرو ملي حقيتو هاكو تشوفوا واش كاين واش ما كاش، هما تعرفوا واش كاين واش ما كاش. داكوغ راكم معايا توجور. هاي تاع شوكولا لو غيون. هذا لو غيون تاع الخبز كيما راكم تشوفوا الي غاتو. Les croissants قالوا لي ils sont super bonnes donc je sais pas ولا صح ولا ماشي صح aucune idée. هنا راهم حاطين لي شوكولا تاع سيمانا سانتا. هذا لو غيون تاع القهوه دونك ما على باليش واش فيه واش ما فيهش. هذا تاع لي غاتو اي نسكيك اكسيتيرا كورنفليكس اكسيتيرا. هذا تاع لي كرواسون امبورتي aussi. Les madeleines. Les détergents. Les produits à Mercadona sont super aussi. Que ce soit l'eau de javel, les désinfectants et tout. Sont bien. Donc, كلش هالتا المعن كالكوزينو. كان غاشي اليوم باسكو سامدي والناس ما تخدمش راكو تعرفوا دونك موند فو. كيما راكو تشوفوا كاين كلش. اللي راهم يقولوا ما كان والو خلاص وفرغ نو ستوك مازالو الناس راهي تشري كلش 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 راهو.
هادو هما لي ديتيرجون تاع لا ماشين ا لافي، كلش كيما راكم تشوفوا. ان شاء الله ربي يسهل على الجميع. هذا لو غيون تاع لو كوسميتيك. كيما راكم تشوفوا لي شامبوان، لي جيل دوش اكسيتيرا. هادو aussi pour les bébés. هذا le rayon aussi, les compotes, les couches, les lingettes. Voilà. كنجو لو rayon تاع لي alimentation كيما كتشوفوا العدس، اللوبيا، حميصه، كاين كلش في ميركادونا. اللي يحب يجي مرحبا. عايشين هنا بيان سور في الاسبان. يهضروا عليها لي لا ميور لاسبان اون في ليكا. ميركادونا لي لا ميور لاسبان، اللي لا بلو موان شير. هنا كيما راكم تشوفوا لي بات. والله يا ميزامي راني بالخلعه راني نصور لكم باسكو سي انتردي وكاين بوكو دو موند. دونك اون اي اون تران دو فير لو ماكسيموم باش نواسيو، باش نصور لكم تشوفوا تديو معايا اون ايدي، باش اللي يحب يخرج يقضي يعرف واش يشري. لو غيون هذا تاع ريحه بور فام. راني خارجه من زعمي من ميركادونا، شريت واش خصني الحمد لله لقيت. واش نقول لكم اللي ساكنين هنا في الاسبان نروحوا ميركادونا. كيما راكم تشوفوا ميركادونا لي اوفيرت فيها كل حاجه. كيما راكم تشوفوا لا بورت اكسيتيرا. واللي راكم في الجزائر كيف خرجوا شرو لو نيسيسير. كيما راكم تشوفوا الحاله راهي فارغه. هاي ميركادونا الحاله راهي فارغه. هذه هي ميزامي، نشوفكم بخير ان شاء الله. اتو تالوغ. دوكا حبابي واش نقول لكم ان شاء الله ربي يدعو معانا في هاد العواشر. ان شاء الله نصوموا بالصحه والهنا، يترفد علينا كامل هذا الدرج ان شاء الله، علينا وعلى العالم كله كامل. كيما راكم تشوفوا هاد الجاردان تاع الدراري ما في لعبه هنا وليدي. شوفوا كيفاش راهي تقول مدينه تقول الاشباح. سبحان الله. ان شاء الله ربي يعفو علينا ويرفد علينا هذا الدار ونعاودوا نولوا لحياتنا كيما كنا. واش نقول لكم نتلاقاو في ساعه الخير ان شاء الله. ما تنساوش ديروا لي جيم، ديروا بارطاج، ابونيو اوسي، علقوا على الجرس، عاونوني انا واختي مملكه الهام. ان شاء الله نجيبوا لكم غير جديد، ان شاء الله يترفد علينا هذا